النهارده حلقة مميزة جدا لأن معايا ضيفة عزيزة عليا وأنا بيرسونالي بستفيد من المحتوى اللي بتقدمه. معانا النهارده لينا علي، المختصة في الصحة النفسية للأطفال والمراهقين. أهلا لينا. أهلا معي. مبسوطة جدا ومتحمسة جدا جدا للقاء معاكي النهارده. وأنا عرفينا عن والله نفسك. عرفينا عن نفسك. حبيبتي، أنا لينا علي، مختصة بالصحة النفسية للأطفال والمراهقين، أم لثلاث أطفال. عندي سن المراهقة 12 ونص، وعندي طفولة متأخرة 10، وعندي طفولة متوسطة 8 سنين. الحقيقة بلش شغفي بموضوع الصحة النفسية للأطفال والمراهقين لما بلش أولادي يفوتوا على المدارس. أنا مقيمة حاليا بدبي، فدبي it's a cosmopolitan city. لما بلشوا أولادي يعزموا رفقاتهم على البيت وجنسيات مختلفة وثقافات مختلفة، بلشت أحس إنه لا، I need more references to be able to help my kids to raise kids in the 21st century in a cosmopolitan city مع هيدا الفرايتي الموجودة. وبلشت هيك فوت أكثر بموضوع التشايلد سايكولوجي، وإنه how can I raise a healthy happy child. وهون بلشت دراستي لموضوع اللايف كوتشنج للأطفال والمراهقين، وبلشت مارس وبلشت أعمل workshops بالمدارس، وبلشت أساعد أطفال تانيين. on the way صرت شوف أحيانا داخل الجلسات إنه لا، هذا الطفل مش محتاج كوتشنج، هذا الطفل عنده مشكلة سلوكية ومحتاج تعديل سلوك. هذا led me to study the diploma بتعديل السلوك حصرا، لحتى أقدر ساعد مجموعة أكبر من الأطفال. وأنا هلأ بشتغل حاليا بهيدا المجال. كويس قوي، لان انت طورتي من الكوتشنج وطلعتي ليفل اعلى في تعديل السلوك. لان ساعات كتير قوي احنا النهارده الامهات بتبقى مش عارفه هو ده سلوك طبيعي ولا ده انا محتاجه متخصص. ففي ساعات بتبقى فاين لاينز كده ما بين المراحل العمريه والسلوك اللي مرتبط بكل مرحله. هو عايزه ابدا كلامي معاكي النهارده بسؤال اظن كل ام بتساله لنفسها. هو الاطفال ازاي بتكتسب السلوك؟ وهل في سلوكيات وراثيه؟ هلا أكيد في سلوكيات وراثية. كيف الطفل بيكتسب السلوك؟ الطفل بيكتسب السلوك، شوفي إذا بدنا نحكي على بلش من عمر صغير. الطفل بيتعرض لأشياء بيكون لأول مرة، فهو بيكون عم بيحاول يكتشفها. رد فعلنا على طريقة تعامل طفلنا في تلك اللحظة اوكي، يا رح تساعد طفلنا على انه هو بالعكس يصير طفل شغوف اكثر ويحب الاكتشاف اكثر. اما اذا انا كنت خليني اقول ام بخاف، ام متردده، عم بقول له لا بس انتبه، هون انا بلشت ازرع بقلبه الخوف، بلشت ازرع بقلبه التردد. وبالتالي انا رح يصير شغف طفلي بالاكتشاف مع الوقت اقل اذا انا استمريت بهذا السلوك. لهيك نحن دائما انا بقول كثير مهم الاهالي يكون عندهم وعي بمفهوم شو يعني مفهوم النمو للطفل. مفهوم النمو مش بس الفيزيولوجي، مفهوم النمو النفسي للطفل، مفهوم انه انا كيف اقدر اعمل بيئة مناسبة لابني لكل مرحلة عمرية، فهمي لاحتياجاته بكل مرحلة عمرية، سواء من الناحية الفيزيولوجية او من الناحية النفسية او من الناحية الاجتماعية. كأم او اب بيساعدني اني انا اخلق البيئة المناسبة اللي تساعد طفلي على انه يكتشف ويطور مهاراته ويتعلم. فإذا بدنا نحكي مثلا عن نحدد موضوع النمو حصرا عند الطفل، فهو كل أنواع التغيرات الجسمية والفيزيولوجية، مثلا من ناحية الطول والوزن والحجم والتغيرات اللي بتصير بأجهزة الجسم المختلفة، بالإضافة للتغيرات العقلية والمعرفية والسلوكية والانفعالية والاجتماعية. لهيك أنا بضل بقول إنه الأم والأب لازم دائما يكون عندهم هيك مكبر، دائما هيك go through their day، يعني خلال اليوم دائما هيك يراقبوا ابنهم بشكل عام، إنه يا ترى أنا ابني كيف موده اليوم، كيف نشاطه كان اليوم، هذا الأسبوع. مثلا كثير بركز دائما مع الأهالي أنا إنه في الييرلي تشيك اب للطفل هو مش محطوط رفاهية، محطوط لأنه نحن كثير أحيانا سلوكيات مثلا بتيجي بتتصل فيني او بتيجي بتحجز استشاره اثناء سردها للمشكله، بحس انه لا، الطفل في شيء من الناحيه الفيزيولوجيه محتاج شغل عليه.
يعني انا في ام اجت عندي بمشكله انه ابنها بياكل كتير بسرعه وعم بيزيد وزنه كتير، فباثناء جلسي انا عم راقب الطفل في عنده مشكله بالنفس، فطلبت من يعني قد الام. كده الفسيولوجي بتاعت الجسم او الجسم ذات نفسه بيأثر على السلوك لو الولد طبعا عنده مشكلة في التنفس مثلا. طبعا فهي عم تقلي انه هو كتير عصبي، هو كتير عم ياكل، هو فاول سؤال سالتها قلت لها انت سامعه ابنك كيف عم يتنفس؟ قلت لها ابنك عم يفاتح تمه كل الوقت، الطفل عم يتنفس من تمه مش من انفه. قلت لها انت اذا بتجربي تسكري انفك شوي وشوفي مزاجك كيف رح يصير بعد نص ساعه، طبعا قديش انت طبعا. حتقدري تتحملي، هذا بيعمل لك نشفان بالحلق. فقلت لها اول شغله لازم ترجعي عند طبيب الاطفال، تعملي له فحص كامل، تشوفي موضوع اللحميه، نعالجها. اذا ضلت هذه السلوكيات موجوده بنبلش نبحث بالبيئه المحيطه للطفل. بالظبط. فهي مش دائما المشكله بتبلش انه يعني احيانا السلوك اللي نحن بنسعى لتغييره عند اطفالنا مش دائما منشأه بس نفسي، ايوه. احيانا ممكن يكون منشأه فيزيولوجي، ممكن يكون منشأه البيئه المحيطه اللي هي احيانا مش البيت، ممكن تكون المدرسه. انا دايما بقول there must be a root cause، يعني لازم دايما to dig deep عشان نوصل للسبب، لان other than that هنبقى بنعالج symptoms وبناخد لها كأنها مسكنات لكن ما بتعالجش الاصل. صح، أنا دائما بقول للأهالي مثل إذا طفل عنده التهاب لوز عم يسبب له ارتفاع بدرجة الحرارة، فأنا بس بعطيه بنادول، وقت الطفل لا هو محتاج أنتي بايوتيك بلس تو ذا بنادول. بالظبط، وساعات محتاج عملية يعني. أو ساعات محتاج عملية. بالظبط بالظبط، لازم ما ناخدش السيمتومز كده من على الوش، we have to dig deep. لا دائما اول شيء بتاكد انه انا الصحه الجسديه لابني بنيانه سليم، طوله لوزنه بالنسبه لعمره يكون متوازن، تعداد الدم تبعه يكون منيح. ثاني شغله ببلش شوف البيئه المحيطه بابني، هل ابني عنده روتين، هل قوانين المنزليه واضحه. احيانا سبب المشاكل انه الطفل مش عارف انه هذا الشيء ممنوع بهذا الوقت. فكمان البيئه هي يعني البيئه من الناحيه الامنيه انك تاخذي كمان حسب المرحله العمريه، مثلا اذا انا عندي طفل من 0 ل 3 اكيد الادوات اللي بتنكسر، الادوات الحاده لازم تكون مش في متناول ايده، هي انا ببعدها بخلق له بيئه امنه يقدر يلعب يكتشف فيها براحته. بصير الطفل عمره اكبر بتصير البيئه الامنه انه انا كأم لازم يكون الفلتر للبرامج اللي اطفالي بيحضروها سواء على شاشات التلفزيون او على الايباد او على الالعاب، يعني حتى مفهوم البيئه الامنه من مرحله عمريه لاخرى بيتغير. طبعا بيتغير حسب مراحل النمو للطفل، وبيتغير حسب الاحتياجات النفسيه احتياجاته. لهذه المرحله. عارفه احنا دايما بنروح في الاطفال اول طفل بنبقى مهتمين بيه جدا جدا، بتلاقينا بنروح التشيك اب والتطعيمات وكذا. يجي الطفل الثاني اول مثلا سنه ولا سنتين بعد كده ما بنروحش. الطفل الثالث ممكن ما بيروحش للدكتور اصلا. صح. فدي طبعا يعني الريجولر تشيك ابس دي حاجه مهمه جدا، وان دكتور الاطفال يكون بيبص مش بس على الطول والوزن والحاجات دي، لا لازم يكون بيسال الامهات اسئله مستفيضه عشان يعرف النمو ويعرف يوجه الام. صح، يعني اعطيكي مثلا مثال فرضا احيانا في امهات بيجوني بمشكله التبول اللا ارادي. ايوه. انا اليوم ما بقدر اعالج مشكله التبول اللا ارادي من الناحيه النفسيه قبل ما الطبيب يكون شيك عليه انه هذا الطفل عضويا ما عنده اي مشكله عضويه. اثنين، هل هذا الطفل تعدى عمر ال6 سنين؟ هل هو نضف لمدة 6 شهور متواصلة وبعدين رجع صارت عنده حالة تبول لا إرادي؟ يعني أنا بعد ما أنفي العامل العضوي وبعد ما أتأكد أنه هذا الطفل هو فعلا كان طفل بنقول طفل جاف، يعني طفل هو فعلا نضف تجاوز مرحلة ال6 شهور، فأقول أنا فعلا صار هو شخص قادر يتحكم بعضلاته وهو تجاوز هيدي المرحلة. بعد منها إذا أنا ظهرت عندي حالات تبول لا إرادي، هون أنا بقول لا أكيد في شيء نفسي، بلش نبحث شو الشيء اللي تعرض له هذا الطفل وعم بيعبر عنه بهيدي الطريقة، لأنه هون صار التبول اللا إرادي هو عرض لمشكلة أخرى. أيوة. ففي فاين لاينز بتسمية الأشياء، ما بقدر سمي المشكلة مشكلة قبل ما تتك certain
تشيك ليست، وقتها بقول انا ابني لا عنده مشكله نفسيه، بدي اتوجه بهيدي اللحظه للاخصائي النفسي انه يتعامل معه. بالظبط. زي مثلا لو قلنا دلوقتي الريد فلاجز، او امتى نقول احنا محتاجين تقييم، كل مرحله غير الثانيه. فمثلا مرحله ما قبل المدرسه ومرحله المدرسه بتختلف، دخول المدرسه بتختلف. امتى اقول في ريد فلاجز انا محتاجه متخصص يساعدني؟ هلا اول شغله انا بدي احدد السلوك يلي عم يتعبني مع ابني. خلينا نقول هو عم يتعبني انا، بس ابني عم يتصرف بهي الطريقه لانه هو ابني في شيء تعبه. بس خلينا نحكي هلا من وجهه نظر اول شيء انا بدي احدد السلوك، بدي احدد تكرار هذا السلوك. هل هذا السلوك عم بيأثر على نمو طفلي الفيزيولوجي؟ هل هذا السلوك عم بيأثر على علاقاته، على حياته، على تركيزه، على أدائه بالمدرسة؟ اوكي. اثنين، في سلوكيات احيانا بتكون مرتبطه بالمرحله العمريه. يعني مثلا بتجي ام بتقول لي ابني بيكذب كثير، اول سؤال بلا قديش عمر ابنك؟ بتقول لي عمره 4 سنين. بلا هو بهذا العمر مش عم يكذب، هو بهذا العمر الخيال عند الطفل بيكون كثير واسع، فهو اصلا ما بيميز بين يعني بين اللي بيتخيل وبين الحقيقه، مش قادر يعني بيخلط بالامور، فهو ما بيكون عم يكذب، هو مجرد عم بيعبر عن شيء بخياله حكى صار معه. هون بقى ذكاء الام مشان نحن ما نقتل الخيال عند هذا الطفل. انا من خلال الاسئله الذكيه بوجه طفلي لاني ارجع اربطه بعالم الواقع. عرفتي؟ ريليتد للقصه اللي هو كذب فيها، بس ما بصير اجي اقول له انت عم تكذب. بس بينما مثلا لما بيجيني طفل عمره 7-8 سنين بتيجي بتقلي الام انه ابنها عم يكذب، ابنها عم يخبي عنا و هون لا، هون الكذب صار مشكله سلوكيه انا محتاجه اني احددها، حدد اسبابها، حدد تواترها، حدد المواقف، لا اقدر احدد بعدين المسببات لهيدي المشكله. فلهيك وعينا نحن بكل مرحله عمريه من الناحيه الفيزيولوجيه والنفسيه للطفل كثير بيساعدك انت كأم انك تكوني يعني تشعري بامان، تشعري بثقه اكثر بدورك كأم، تصيري تعرفي انه هاي قصه مش كثير مهم ركز عليها، بالعكس تجاهلها بخليها تروح ببساطه بعد فتره بسيطه لانها هي ريليتد للمرحله، مثل العناد مثلا. ايوه، هنا يا لينا ويتاتش على حته مهمه جدا اللي هي العند. انت فتحتي المجال، ودي زي ما بيقولوا كده الترند السائد دلوقتي. هي الاطفال بقت عناديه ولا احنا مش قادرين نفهمهم؟ وايه الفرق ما بين العند الطبيعي؟ كلمينا عن العند عند الاطفال. طيب شوفي العند احيانا ممكن يكون عرض لمشكله اخرى، بس انا لحتى اقدر احدد، اول شيء لازم انا دائما اشوف انه انا كل الاطفال بكل مرحله عمريه عندهم احتياجات نفسيه محتاجين يلبوها، بس بكل مرحله عمريه بيكون في احتياج كميته الطفل بيحتاجها بشكل اعلى. اوكي، فمثلا اذا نحن نحكي على هوا المراحل العمريه، فخلينا نقول مثلا مثلا عندك نظريه اريكسون كثير تاكلز هذا الموضوع النمو النفسي الاجتماعي بشكل كثير حلو. بيقول لك انه انت بعمر عمر الرضاعه من 1 ل8 اشهر اهم احتياج تشبعيه عند الطفل هو الاحساس بالامان. كيف؟ كل اللغه الوحيده اليوم اللي هو قادر يتعاطى معك فيها هي لغه البكاء. فانت اليوم الطفل كل ما بكي، كل ما لبيتيه اسرع، كل ما كنتي موجوده جنبه، كل ما حضنتيه، كل ما عملتي معه اي كونتاكت اكثر، حتبني عنده شعور بالامان وشعور بالثقه تجاه العالم الخارجي. بالضبط. لانه هو اليوم كل عالمه هو معتمد بالاعتماد الكامل على امه وابوه، هذا هو العالم الخارجي اللي له. انا اليوم لما بطلب منك شيء وما بتلبيني مره 2 3 شو بصير؟ بفقد الثقه فيكي. بالزبط. فانا عم شوف العالم كله من خلال والدي ووالدتي. بالضبط. فانا بهيدي المرحله العمريه مثلا في كتير نظريات لك لا ما كل ما بيكي تشيلي بيتعود على الحمل، لا، هو بهيدي المرحله معتمد اعتماده كامل فيزيائيا وفيزيولوجيا ونفسيا عليكي، فهو هاي الطريقه اللي عم بينادي لك فيها لتدعميه لتساعديه. صح؟ طيب لما الطفل بيبلش يزحف بنفوت على المرحله اللي بعدها، لما بيبلش
يزحف، يعني شو بيقولوا كرولينج. كرولينج يا كرولينج، عرفتي؟ هيدي المرحله مثلا بصير هو بقى بده يكتشف، بده يعرف اكثر، فهو بالعكس هو ما عنده اياك تحمليه كل الوقت. صح، الاحتياج صح. هون الاحتياج تغير. هو هلا هون شو محتاج؟ هون اول مرحله ببلش الطفل بده يبني فيها استقلاليه، لانه هو ببلش يدرك انه هي ايدي هي اجري، بده يبلش يتحكم فيهم، شوي شوي بصير عنده ازدياد بالتحكم بهيدي العضلات، وبالتالي ببلش يطور شعور الاستقلال. فهو بتلاقي بصير بيحب هو تو جراب ثينكس. بتاخدي انت منه الغرض، بتحطيه على جنب، بيرجع بيروح عليه، بتقولي له لا ما بيرد، لك الام عم بيعاند، ما بيرد، ما بيعمل غير اللي بده. هو مش شايف هيك، هو شايف انه في هذا الشيء جديد، هو حابب يكتشفه، هو مبسوط بحاله انه هو عم يقدر يتحكم ويحمل هذا الغرض. نحن هون كأمهات لما بنكون واعيين لهالفكره، وبرجع مثل ما حكينا انه انا حاطته ببيئه امنه، اذا ما في شيء بيأذيه، ما انه صغير بيقدر يحطه بتمه لا سمح الله يسبب له حاله اختناق، اتركيه لطفلك يكتشف. حتى لو حط الغرض بتمه، حتى لو مسكه بايده، حتى لو whatever it is، هو he is happy, he is trying to control his body. فهون ببلش شو يطور الشعور بالاستقلال. لكن احنا لو كل حاجه لا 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 هنبدا لا نموت الحته طبعا دي. بنموت هي حته الفضول وحته الاستكشاف وحته الهي. عرفتي كيف؟ بهيدي المرحله هو شو محتاج؟ احتياجه الاساسي انه يبني ثقه بنفسه. فبالعكس انا بشجعه، انا بحط له اشياء وزنها خفيف قادر انه هو فعلا يرفعه. هون لما هو بيقدر يرفعه انا بزقف له بشجعه، شوفي ببلش يبني احساس الثقه بالنفس انه اي كان. اوكي، تيجي بعدين عندك مثلا المرحله اللي بعدها، مرحله عمر ال4 سنين ل6 سنين، هي المرحله اللي ببلش الطفل يبني مهارات اللعب مع الاخرين اكثر والمبادره. عرفتي كيف؟ هون انا اوكي، هون انا بدي بلش وفر لابني فرصه انه يتواجد مع اطفال ثانيين. اوكي، حتى لو هو طفل وحيد. حتى لو هو طفل وحيد، فيني انزله على البارك، بدور على جيران قرايبين. انا لا اؤمن انه ما فيك توفري هذه البيئه لطفلك وبدون اي تكلفه. قادره طبعا تاخذيه بيبي كلاسز وات ايفر، بس something نايس. بس اضعف الايمان انت بتاخذيه على اقرب بارك، على اقرب بيتش. he needs to mingle with other kids. طبعا. اوكي، بس لأن الطفل بهذه المرحله العمريه ما بيكون قادر على المشاركه، فما فيني اجي انا اقول طفلي اناني ما بيشارك، اخذ اللعبه منه اعطيها لحدا ثاني. الطفل غير قادر فرضا على المشاركه قبل ما هو يصير عنده اشباع لحته الملكيه. فمثلا أيوة. انا بهيدي المرحله هو عم ببلش يتعلم، فما فيني اقول انا بهيدي المرحله بيضل بيتقاتل هو ويا ما عم يعرف يلعب هذا الشيء طبيعي. باني انا اعرضه دائما، اعرض طفلي لاطفال اخرين، اني اتدخل بالوقت المناسب، اني اعرف اخلق جو مناسب يلعبوا فيه، هيك انا بقدر فيده بهيدي المرحله العمريه. عرفتي؟ بعد من على عمر 6 سنين ببلش الطفل يفوت على المدرسه. هون ببلش تأثير المدرسة يلعب كتير دور كبير عند الطفل بحتة المثابرة، لأنه هون رح يبلش ينطلب منه تاسك أعلى، صار ببيئة جديدة في قوانين وأنظمة جديدة، فهو عم ببلش يتعلم يبني مهارات التعامل مع البالغين اللي هن المدرسة، يعني الأساتذة والإدارة وأطفال ثانيين. فهون كمان بيئة المدرسة كتير بتلعب دور. هل المدرسة عندها الوعي الكافي لأهمية هذه الأشياء؟ هل المدرسة بتعتمد نظام مثلا أنه يعملوا الأطفال بروجكت مع بعض فيتعلموا التشاركية، يتعلموا how they can complement each other؟ يعني كتير هون بيئة المدرسة مهمة جدا تلعب دور. ترجع وبهيدي المرحلة كمان الطفل بيحاول يرجع يبني مرة تانية استقلاليته. كتير بتلاقي بعمر 8 سنين 9 سنين الطفل بتلاقي الأهالي بيرجعوا بيقولوا لك إنه هو عم بيعاند. لا، هو عم ينتقل من مرحلة الطفولة المبكرة لمرحلة الطفولة المتوسطة. بلش صار عنده مهارات اجتماعية أفضل، بيصير بيحب ينتمي، لا بده he wants to fit in، مش بقى بجو البيت، بصير هون بيحبوا يعملوا جروب، شلة.
بصير ايوه عنده اصحاب ينتمي لهم، بصير بيدعم اصحابه بيعتمدوا عليه، بتزيد ثقته بنفسه، بيرجع على البيت هو ما بقى شايف حاله طفل بنفس الصوره اللي اهله كانوا عم بيشوفوه فيها، فهي tries to test his boundaries again جوا البيت. فانا لما بقدر افهم انه لا، انا ابني بهذه المرحله عم بصير عنده قفزه مره اخرى لتنميه شعوره بالاستقلال، انا كأم مدركه واعيه لخصائص المرحله العمريه لطفلي من الناحيه الفيزيولوجيه ومن الناحيه النفسيه، لانه حتى بهيدي المرحله بصير عندك زياده بهرمونات النمو، لانه هيدي المرحله عم تحضر لهم لمرحله البلوغ. ايوه فهي جزء منها بيكون هرمونات، لانه في عندك تغير هرموني وبالتالي انت تصيري مور اريتيتد. جزء منها انه هو بنى مهارات جديده، فهو مش حابب يضل هذا الطفل الصغير اللي بياخذ اوردرز. هون الام الذكيه شو بتعمل لما بتبلش تحس طفل عم يفوت بهذه المرحله، بتصير بتشركه بمهام جوا البيت، طبعا مهام على قده على قد امكانياته، بس انا بشوف ابني بشو شاطر، بنتي بشو شاطره، وبشركها معي بالمهمه، ممكن اعطيها اياها لحالها، ممكن اطلب منها تساعدني لانه انا بشوفك انت شاطره بهيدا الشيء، فشو رايك تساعديني ونعملها انا وانت سوا. فانت رجعتي اشبعتي عند الشعور بالانا، وهون الانا مش يعني مش بالمعنى السلبي، عم بحكيها بالمعنى ايوه الايجابي، لانه انت من عمر ال6 سنين وطالبه تبلش الانا تظهر. وكل طبعا. ما كان الطفل على عمر اصغر باني الثقه بنفسه. بتذكري لما حكينا من شوي انه انت عندك على مرحله ال بعد بين السنه وال3 سنين لما يبلش يتحكم بعضلاته عم ببلش يبني حته الثقه بنفسه. ايوه هذه حته بناء الثقه بالنفس بترجع بصير في عندك طفره مره ثانيه بمرحله الطفوله المتوسطه. دي اللي هي الفتره اوكي، اللي هي ايه 8 و9 سنين. لكن هي فترة 8 9 10 هيدي المرحلة ايوه دي مهمه جدا. بيرجع مهمة جدا. هون بهيدي المرحلة لا، هو فعلا صار أكبر ومهاراته صارت أكثر، إمكانياته العقلية صارت أعلى، فأنا بدي أكون دائما مدركة أنه في تغيرات دائما عم بتصير عند طفلي، تغيرات فيزيولوجية، تغيرات نفسية، تغيرات سلوكية، تغيرات اجتماعية. هون الأم اللي عارفة نقاط القوة عند ابنها وعارفة نقاط، أنا ما بحب أسميها نقاط ضعف، نقاط النمو، نقاط اللي ابني لازم يشتغل عليها. اوكي، ايوه بتصير بتعتمد على نقاط القوه. ابني شاطر بالتنظيم، فانا بقول له طيب تعال شو رايك نحن نعمل البلان لهيدا الويك اند. ابني شاطر بالبحث، مسافرين مكان معين، بقول له طب شو رايك تعمل لي انت بحث على الانترنت على اهم الاماكن الاثريه او السياحيه بهيدي المدينه اللي نحن رايحين عليها. فتدي له تاسك وتشبعه تشبعه ويتفوق فيها. يتفوق فيها ويحس انه انا منتج، انا ادد فاليو، انا يعتمد علي. عرفتي كيف؟ بعد منها انت حتفوتي وين؟ على مرحله المراهقه، واللي هي بقى فيها ازمه الهويه، يلي الطفل هون هو لا بقى بيشعر انه انا طفل مره ثانيه، بده يطور شعور بالاستقلاليه اكثر، مع تغير بالهرمونات اعلى، مع انا مش بقى طفل وبنفس الوقت انا مش كبير. هيدي المرحله اللي بيصير كثير مثلا تلاقي تقولي ما شاء الله صارت صبيه بطولك، بس هي عمرها 11 سنه، هي من جوا لسه فيها مشاعر طفوله، هي لسه طفله. بتحب تلعب مع انه شكلها صبيه. امم يعني دي مرحله صعبه البادي، قوي. ايوه انا هي مرحله اتذكر. جدا صعبه. ايوه انا اتذكر انا كانت مي بيرسونالي الفتره دي انا ما كنتش عارفه انا مين. هي ازمه، هي هيدي المرحله هي مرحله تطوير الشعور بالهويه. اكزاكتلي. ايوه ودي الهويه لازم ننتبه النفسيه ليها والهويه جامد على قوي. فكره كثير كثير كثير. هيدي المرحله بدها الكثير من الاستماع، الكثير من الاستماع من الاهالي والحكي الاقل والصبر لان الصبر. الصبر ده في كل المراحل طبعا، ولكن الفتره دي بيبدا كمان يظهر فيها الايفكت بتاع الفريندز والمحيطين والاصدقاء، بيبقى ليهم دور كمان مهم قوي. ما ينفعش ان احنا نقول لا دول ما لهمش دور، لا ده بيبقى ليهم دور قوي جدا. ليهم دور ودور كتير كبير ودور جدا مؤثر. لهيك نحن لما بنزرع على عمر مبكر، بنبني قنوات اتصال مع أطفالنا، بنبني علاقة صداقة، بنبني مساحة وين أفراد العيلة كلها بتتجمع مع بعضها. أوكي، فهذا اللي أنت بيساعدك اليوم كأم وكأب بمرحلة المراهقة، أنه أنت أصلاً في قناة اتصال، أصلاً في ثقة، أصلاً ابنك متعود أنه ماما بتسمعني، ماما بتدعمني، ماما ما بتحكم علي، ماما حتى لما بغلط بتحسسني أنه أنا وياها فريق واحد لنواجه هذا التحدي، لنشوف
نشوف شو فينا نعمل. دي مهمة قوي. 2 أنا كتير نقطة دائما بركز عليها، إنه دائما أي قوانين، يعني هي حتى القوانين المنزلية تساوند هيك هيفي، بس أنا بقول إنه كل بيت له قوانينه الخاصة. هاي القوانين لازم تكون دائما مبنية على قيمنا نحن كأسرة. أيوة. الكور فاليوز. أنا الكور فاليوز تبعنا نحن كعائلة، كل أم أيوة. وأب كتير مهم إنه هن يكونوا عاملين هيك ميتينج لطيف بيناتهم، تكون واضحة بالنسبة لهم أنا حقيقة هاي القيم، شو القيم اللي بدنا نزرعها بأطفالنا، وشو هي الآلية اللي دائما بدنا نحن نركز فيها على هذا الشيء. فأنت اليوم حتى بتحطي قوانين بالبيت أكيد ما بتعجب كل أفراد الأسرة، بس طبعا. اليوم لما أنا عم فهم طفلي إنه هذا القانون وراه هيدي القيمة، يعني مثلا إذا أنا قيمة الصحة عندي قيمة مهمة، فأنا اليوم لما بقول لأبني إنه نحن بعد الساعة 6 ما حنقعد على الجادجتس بالبيت، وهذا الشيء أبلايد على الكبار وعلى الصغار. ليه؟ لأنه الصحة قيمة، لأنه هذا الشيء بيأثر على الصحة. لما أنا أجي أقول لأبني أوكي نحن it's not about إنه تاكل حلويات أو ما تاكل حلويات، بس نحن من الساعة 4 وطالع ما باكل حلويات. ليه؟ لأنه هذا السكر رح ينشطك، ما رح تقدر تنام بسهولة، ولما تنام ما بتوصل لمراحل النوم العميق. You know what I mean؟ فأنا ويشوفونا إحنا كمان بنعمل كده، مش بس بنقول لهم. هذا أهم شيء، لأنه الطفل أصلاً تتذكري أنت بأول اللقاء سألتيني عن موضوع أنه هل السلوك ممكن يكون وراثي؟ طبعاً. أي. يعني الطفل العصبي مثلاً غالباً بتدوري عنده حدا بالمحيط، الأم أو الأب أو يعني حدا من الكير جيفرز اللي حواليه، هو لما بيصير معه موقف بيتعامل معه بعصبية. بالضبط. فهو شاف خلص كده. هو شاف هيك، هو يعني طفلك لما بيتعرض للأشياء لأول مرة هو بيكون لسه عم يبني رأي. لهيك الانبوت تبع الاهل، البيهيفير تبع الاهل كتير مهم، لانه هذا اللي رح يتبناه الطفل. الطفل اذا بيعرف انه ماما اذا حدا غلط ماما بتعيط، فهو رح يعتبر هيك. تلاقي طفل بيجي بيعيط على اولاده بالمدرسه، الطفل على رفقاته عفوا بالمدرسه. الطفل يلي بينضرب بالبيت رح يعبر عن انزعاجه بالمدرسه تجاه اصحابه بالضرب، لانه هو تعلم انه هيدي لغه. هو بالمراحل العمريه الصغيره بالاول هو بيكون معتبرها لغه، لانه هو هيك عم بيشوف. الطفل بيتعلم بالمراقبه، فنحن كتير مهم تو سيت رول موديل لاولادنا. هم المرايه بتاعتنا. هم المرايه بتاعتنا. فانت اليوم لما بتكوني كأم بالمراحل العمريه الاولى، خلينا نقول قبل ال 11 12، قبل مرحله المراهقه، انت حاطه قوانينك المنزليه based on your core values، وعم تعيديها دائما مع الاولاد. لما يصطدموا ماما اوكي انا بعرف انت بتحب تلعب على الجادجت وقت اكثر، فيك تلعب بكره بالوقت المخصص، بس هلا خلص لانه مش منيح لصحتك. اوكي. لكثير امات بتقلي نحن بنحكي شوفي، التربيه مش بالانتظار، التربيه باليقين. مثل المزارع لما بيزرع بذور بالارض ما بيقعد بيحط ايده على خده وناطر انه هلا رح تطلع البذره وهلا رح تطلع، لا، هو بيزرع وبيضل بيعمل يلي عليه كل يوم، وبيسقي وبيحط السماد وبينطر، بس بيجي يوم بتطلع النبته، وهيدي النبته بتكبر وبتصير شجره، وهي الشجره بتبلش تعطي ثمار. والتربيه لازم تكون دائما باليقين مش بالانتظار. الله حلوه قوي. يعني اللي بيعمل هذا الشيء على مرحله ابكر، لما بتجي مرحله المراهقه رح يكون فيها تحديات، بس فرق ما يكون عندي تحديات وانا عندي ثقه بيني وبين ابني، عندي قناه اتصال، عندي لغه حوار معه، او بالاصل ما في. وبالتالي هون الاهل اللي ما بنوا هذا الشيء على مرحله سابقه اكيد رح يعملوا، بس رح يكون كتير اصعب عليهم. وهي الحاله المراهق لما ما عنده قناه اتصال، ما عنده مرجعيه بالبيت، رح يبلش يبحث في اماكن اخرى. وهون الخطر، انه انت ابنك رح يحتاج دعم، رح يحتاج معلومات، بس بدل ما ياخذها من مصدر موثوق منسجم مع بيئته الاجتماعيه والاخلاقيه والفكريه لعائلته، رح يبحث عن مصادر اخرى ومش دائما رح تكون سليمه للاسف. بالضبط. هنا الخطر بقى، لان انت فعلا زي ما قلتي هي الزرعه، وساعات مش بنشوف ده immediately قدام عينينا او نتيجه تعبنا، بس definitely النتيجه دي بتظهر في يوم من الايام. اكيد. طيب هنا كنت برضو يا لينا، علشان في ناس تبقى متلخبطه جدا، هو ايه الفرق ما بين عمل اللايف كوتش وامتى اللي هو المدرب او المرشد، وعمل الثيرابيست او الاخصائي والطبيب النفسي؟ في different layers للتدخل. معك حق. شوفي مبدأ اللايف كوتشنج
هو قائم على انت رح تروحي لعند شخص، رح يسمعك، رح يسألك الأسئلة المناسبة خلينا نقول للمشكله او الهدف اللي انت رايحه لعنده فيها. رح يساعدك بانك تطلعي كل افكارك وتطلعي كل مشاعرك حول هذا الموضوع، ويساعدك بانك ترتبيها وتحطي خطه لهذا الهدف او خطه لحل المشكله اللي انت فيها، بيزد على ظروفك، على امكانياتك، على وسائل الدعم المحيطه فيكي. وبالتالي اللايف كوتش هو ما شخص بيقدم لك حلول، وانما شخص بيساعدك على ترتيب افكارك، بيساعدك انك تعملي وضوح بالرؤيه، بيساعدك انك تحطي خطه بناء على ظروفك انت. تمام. اوكي. بالنسبه للاطفال اللايف كوتشنج بيساعدوا بهيدي الحته، وبيساعدهم انهم يبنوا مهارات. اوكي. It's more about building skills. تمام. اوكي. you can tackle challenges، بس لما انت بتيجي بتحكي عن مشكله سلوكيه، انت صرتي عم تحكي بقى على deeper level. بالضبط. انت صرتي هون محتاجه لا اخصائي تعديل سلوك. هون الاهل بيروحوا لعند الاخصائي، هي ادرس ذا بروبلم. طبعا بياخذ كثير استبيانات ومعلومات من الوالدين، من المدرسه، لحتى من الطفل طبعا نفسه، لحتى تو ادرس ذا بروبلم، يحدد السبب النفسي للمشكله، وبيحط لك خطه كامله. الخطه طبعا مينيموم ممكن تكون 3 شهور اذا كانت المشكله، طبعا حسب شده السلوك، ويعني في كثير تفاصيل ومعايير بتفوت بالقصه. بس انه مثلا اذا كانت مثلا مشكله سلوكيه متوسطه الشده، فور شور بدك 3 شهور. هون بينحط خطه، وبيكون في اشخاص فاعلين مع الثيرابيست هون، من الام، من الاب، ممكن تكون المدرسه، حسب طبعا نوع المشكله. وممكن تاخذ 3 شهور، ممكن تاخذ 6 شهور، ممكن تاخذ سنه، حسب نوع المشكله. عرفتي كيف؟ اليوم لما بقى عم تحكي عن اضطرابات نفسيه لا، انت اليوم فور شور بدك تروحي عن طبيب نفسي. لهيك انا كثير مهم انه انا اليوم كأم اول شيء بدي اخذه بعين الاعتبار انه انا اكون ملمه بشكل بسيط. واليوم صارت يعني وسائل المعرفه جدا سهله للجميع وفور فري، بس اتليست انا يكون عندي مينيموم معلومات عن سمات المرحله العمريه لاطفالي، من الناحية الفيزيولوجية، من الناحية النفسية. مثلا بمرحلة النمو كتير أطفال بيعانوا من وجع عضلات، وجع عظام، لأنهم عم يكبروا بجسمه. ممكن تكون جروث بين، ممكن تكون شيء تاني، بيقول لك أنا بطني عم يوجعني. مثلا إذا أنت بتلاحظي إنه ابنك عنده وجع بطن زاد عن مثلا عن أسبوعين، اخذتيه عند الطبيب عم بيقول لك عمل له كل الفحوصات، خلينا نقول عمل له فحص بول، عمل له فحص براز، عمله شاف انه هون ما في شيء، فانا عارف هون، بعرف انه انا لا، في شيء ثاني، في عامل نفسي شغال بالموضوع. هل الولد خايف من الامتحانات؟ هل هو هون بقى بدي بلش شوف لما بتزيد الاعراض معينه عن اسبوعين، عن 6 شهور، لا هون انا بوقف وبقول انه I have a problem, I need to address, I need to go to someone to help. لما أنا عارفة إنه بيئة البيت ما فيها مشكلة، بيئة البيت هادئة، في نظام، في روتين، وما في تغيرات حاصلة من برا، معناتها في شيء الطفل متعرض له، في شيء عم بيعاني منه. as a mom إذا ما قدرت تاكلت، لا، أحياناً أنت استشارة you can address the problem straight away، تحطي خطة مع الأخصائي وتتابعيها لحالك، وتراجعي مثلاً معه كل شهر أو كل أسبوعين حسب الحالة يعني. طبعاً، لأن في ساعات فعلاً مشاكل نفسية بتأثر على الصحة الجسدية للأطفال، ده إحنا كمان بنتأثر، فما بالك الأطفال، وممكن يكونوا مش عارفين يعبروا فعلاً عن اللي جواهم. لكن انت يا لينا كمتخصصة في تعديل السلوك، ايه اللي دايما بتطلبيه من الأمهات عشان يساعدوكي تجيبي أفضل نتيجة مع الأطفال؟ أول شغلة بقول لهم أول شغلة educate yourself عن المرحلة العمرية للطفل اللي هو جاي فيها. تمام. تاني شغلة بقول لهم cool down، لأنه هي الترباية مش هاي واي هيك going، فيها ups وفيها down وفيها poses، وهي بس مجرد إنك أنت you address the problem، عم تطلبي الحل، فهذا نص الطريق. تمام. طبعا. تاني شيء كتير بركز على الالتزام بالخطة.
لانه نحن لما ما بنلتزم بتطبيق الخطه، والخطه على فكره اون ذا واي احيانا بنضطر نعدل عليها، هي مش انه مش فيكس طبعا، شيء ثابت. نحن بنحط خطه وبنبلش نطبق وبنتابع، عم بيصير تطور بنكمل عليها، ما عم بيصير تطور بنعدل عليها. بس اهم شيء المتابعه، لانه انت لما بتوقفي بتتخلي عن انك تحلي المشكله، بعد فتره المشكله رح تتطور وتصير اكبر، بيصير الحل اصعب. الهروب مش هو الحل. الهروب مش هو الحل. ونقطة تانية كتير لأنه معظم المشاكل عند الأطفال سببها هي الأساليب التربوية الخاطئة، عرفتي، أو نقص معلومات أو فبقول لهم للأهل إنه I was one of those moms اللي ما كانت بتعرف enough، بس وقفت I addressed my needs، تعلمت، اشتغلت على حالي وساعدت أولادي وأولاد تانيين. فأنا don't blame yourself، ما تحطي حالك تحت هذا النوع من ما تلعبي دور الفيكتيم. أيوة. ما تحطي حالك تحت هذا الشعور إنه أنا ذنبي. هو مش ذنبك، أنت ما كنتي بتعرفي، اليوم صرتي بتعرفي، قومي طبقي. بالضبط. وإذا أنا كأم حد متخصص أكيد روحي لعند اختصاصي. لهيك أنا اليوم كأم إذا ابني مثلا ما عم يعرف يعمل أصدقاء، ما عنده مهارات خلينا نقول الذكاء العاطفي والاجتماعي لابني يعمل صداقات، فهون انا بدور باخذ ابني عند لايف كوتش، بحطه بورك شوب بتعلم مهارات الذكاء العاطفي والاجتماعي. فهون انا هون حتتي نقص مهارات. اما اليوم لما انا طفلي عنده مشكله كذب مزمن، ومثل ما حكينا انه هو طبعا تجاوز مرحله عمر ال6 سنين، ابني عنده مشكله تبول لا ارادي مش سبب عضوي، انا هون بدي اروح عند اخصائي، بدي اروح عند ثيرابيست، بدي اروح مش بقى لايف كوتشنج صفة القصه. مثلا مشكله مثلا مشكله قدم الاظافر، مص الاصبع، هيدي مش سببها نقص مهارات، سببها نقص احتياجات. بدها خطه لحتى تملي هاي الاحتياجات، وبدها خطه لحتى تعرفي كيف توقفي هذا السلوك. بعدين انت احيانا الطفل يعني مش كل سلوك انت بتروحي فيه عند الاخصائي بيكون الهدف منه انك يعني في سلوكيات لا جدا خاطئه انت بدك تشيليها بالكامل. في سلوكيات هي مش بحد ذاته، هو مثلا مثل ما كنا عم نحكي عن حته العناد. الطفل بس هو الطفل العنيد شو في ميزاته؟ انه هو طفل عارف شو بده، هو طفل مصر، ايوه هو طفل مثابر. فانا هون شغلتي اني انا بعد ما اعرف ليش ابني شو اللي عم بيسبب مسببات هذا اللي عندي الزايد عن الحد الطبيعي، اوكي، هون انا بدي اخفف له اياها، لانه انا بدي طفل عارف شو بده، بدي طفل مثابر، بدي طفل ما بيتخلى عن اهدافه. فهون انا بدي اخفف من شده السلوك وبالضبط، وبما لا يضره، يعني اساعده انه ما يضرش نفسه. طبعا بما لا يضره. هون هو بيكون مثلا هذا الطفل ممكن تكون عنده مشكله باوندريز، مش عارف حدوده، بس مش ذنبه لانه ما تعلمها وممكن انا عم علمه اياها، بس كمان الاطفال بيتعلموا بقدرتهم على التعلم تختلف. في اطفال قادرين يتعلموا شيء بشهر وشهرين، وفي اطفال بدهم 6 شهور، وفي اطفال بدهم سنه. انا كمان بدي احترم الفروقات الفرديه بين طفل واخر. صح. and not to compare your child with anyone. يعني مثلا مشكله انه موضوع التبول اللا ارادي، يعني في اطفال قادرين انهم ينضفوا بعمر اصغر، وفي اطفال لعمر ال4 سنين، في اطفال بعمر ال5 سنين ممكن يصير عندهم 1 or 2 accident per year. You know what I mean؟ فانه انا كمان بدي احترم الفروقات الفرديه لطفلي، وبدي اخذ بعين الاعتبار الظروف اللي هو عايش فيها. يعني كمان الطفل لما فرضا بينقل من بلد لبلد صار عنده تغير جذري بالبيئه المحيطه، هو محتاج وقت. الطفل اللي عايش ببيئه صار فيها انفصال مثلا، كمان صار انت عندك تغير جذري، ممكن يظهر لك كثير مشاكل بدك يعني تتعاملي معه وتاخديها بعين الاعتبار. فهي مش انه في قاعده واحده للجميع، بس في نورمز عامه نحن بنلحقها لحتى نحدد انه هل هو نقص مهارات، هل هو مشكله سلوكيه بدها اخصائي تعديل سلوك، هل هو اضطراب صرت انا لازم بقى لا اروح على ليفل اعلى، اروح عند طبيب.
طيب لينا، لو حد عايز يتواصل معاكي ازاي؟ هلا انا بعمل جلسات فيس تو فيس وبعمل اونلاين. انا مقيمه بدبي، وارقام تليفوناتي وايميلي موجوده عندي على الصفحه لاي حدا بيحب يتواصل معي. بشكرك جدا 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 على حلقة النهاردة، وإن شاء الله يكون لنا حلقات مع بعض كتيرة بإذن الله، ومتشكرة قوي لوقتك معايا. حبيبتي مي، شكرا كثير لك انك استضفتيني ببرنامجك سبيشال مام. I really enjoy listening to you every week. وشكرا انك فسحتي لي المجال اني اقدر هيك اشارك بعض المعلومات مع الاهالي، ان شاء الله هيك يكونوا قدروا استفادوا منها. واذا اي حدا عنده اي سؤال مباشر يعني بيقدر يتواصل معي كمان على الخاص، ان شاء الله بقدر اساعده. شور. وانا ان شاء الله في الشو نوتس بتاعت الحلقة هيكون عاملة تاجنج للاكونت بتاعك على انستجرام ان شاء الله. ان شاء الله. ان شكرا شاء كثير الله. لك مي. ميرسي جدا جدا. ثانك يو. ثانك يو.